شاطئ الأحزان. في يوم لقاء الأول مع الحبيب مشينا على شاطئ البحر وكان الحديث طويل. مسكت يدي وبدأنا نرسم المستقبل القادم والبعيد. جلسنا على صخرة ونقشت اسمي واسم الحبيب. زينت أحرفها بدمي التي قد سقطت ونزفت من يدي. مسكتني، ضمتني، رفعت رأسها ونظرت في عيني ووعدتني أن تبقى لي الحبيبة. وعدتني بحياة سعيدة ومديدة، وطلبت أن نبقى على العهد وأن نوفي بالوعد. فوعدتها، وعن حبي وشوقي وسعادتي وأنا متلهف قلت لها بأن حياتي بدونها جسد بلا روح، اسم ليس له هوية أو عنوان. ابتسمت، فرحت، قالت لي: إلى أن نلتقي يكون حبي لك هو البيت والوطن والعنوان. مرت الأيام والشهور، وفي بداية الشهر من كل عام التقيت بها، ولكن لم تكن وحدها. كانت مع إنسان آخر يمسك بيدها، يضع في إصبعها خاتما أو دبلة، ولا أدري ماذا يسمى في هذا الزمان. نظرت إلي بخجل ولم تنطق حتى بالسلام. استدارت ومشت وتركتني في عالم الأوهام. فبكيت وبكت عيوني، وأصبحت عاجزا دون كلام. مشيت وذهبت إلى شاطئ الحب الذي سميته الآن بشاطئ الأحزان. جلست أشكي همي إلى البحر، شكيت همي إلى البحر والرمال، إلى الصخور والأصداف والأسماك. جلست على الصخرة نفسها وبدأت أمحي اسمي واسمها، ولكن تعبت يداي دون فائدة. شاطئ الأحزان، شاطئ الأحزان، شاطئ الأحزان.